ازيكم حبايب قلب، اخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. عندنا ماتش مهم بكره ومصيري، وحرفيا الفرقه فاضيه. لا، ده الفرقه فاضيه حرفيا. ولا عندك اساسي ولا عندك احتياطي. ندخل في حالتنا على طول ونشوف الاصابات اللي عندنا. ناخدهم من اول مركز مركز. انت في كل المراكز اللي عندك الاساسي مش موجود والاحتياطي مش موجود. ندخل باك يمين. عندك في الباكات باك يمين. محمد هاني مش موجود، اصابه. عمر كمال عبد الواحد مش موجود، اصابه. كده ما عندكش باك يمين. نيجي الباك الشمال. الباك الشمال عندك علي معلول مصابة، مش مؤيد افريقيا اصلا. ويحيى عطية الله اصابة. كده ولا عندك باك يمين ولا عندك باك شمال. نيجي في قلب الدفاع. قلب الدفاع ما عندكش غير رامي ربيعة وياسر ابراهيم، ده لو هتعتبره سليم. يعني ياسر ابراهيم هيلعب واخد 4 غرز في دماغه. يعني ده لو هنعتبره سليم وهيلعب مع رامي ربيعة فقط. كده قلب الدفاع. خط الدفاع كله ما عندكش غير 2 اساسيين. عندك اشرف داري اصابة، اللي هو بيلعب بيعشمنا ماتش ويجيب عندنا شهرين يعني. ما علينا. نيجي لنص الملعب. نص الملعب الحمد لله هو المركز الوحيد اللي يعتبر كامل. يعتبر كامل من عدد امام عاشور. نيجي بقى للكارثه اللي قدام. في كوارث قدام. ما عندناش ونجات. الاهلي، النادي الاهلي ما عندوش ونجات. ما فيش غير لاعب واحد، حسين الشحات. ولا عندك وينج يمين ولا وينج شمال. عندك طاهر اصابه، وعندك تاو مشي. كده ما فيش غير حسين الشحات، هو الوحيد اللي بيلعب وينج عندك. نيجي لخط الهجوم. خط الهجوم مفيش غير وسام ابو علي. لاعب واحد في خط الهجوم يوحد ربنا. يعني اداره خط الهجوم كله مفيش غير 2 اساسيين، حسين الشحات ووسام ابو علي. ده يرضي مين يعني؟ ما يرضيش ربنا والله. يعني مش النادي الاهلي اللي هو بطل افريقيا فاضي؟ مفيش باكات، مفيش وينجات، مفيش مهاجمين. النهارده كام؟ النهارده 9 في الشهر. 9 في الشهر ومفيش اي مؤشر على اي صفقه. يعني ولا صفقه توحد ربنا لحد الان. مش عارف اللعيبه دي هتكمل لحد امتى. خد بالك، ما اللعيبه دي برضه هتقع منها ناس. يعني حتى القايمه اللي رايحه ديت تلعب سد ابيجان هتقع منها ناس. هنكمل بايه؟ بص، خلينا يعني ما نتكلمش غير بعد الماتش. يعني خلينا كده ندعي ربنا. احنا ما قدامكش دلوقتي غير انك تدعي بالسكواد اللي موجود دلوقتي. ده تدعي ربنا ان ربنا يوفقك الماتش اللي جاي، ماتش بكره، فقط لا غير. دي بالنسبه للاصابات. يعني بالنسبه للاساسيين اللي في الملعب بكره، هم 4 بس اللي موجودين بيلعبوا اساسيين او 5. اللي هو ياسر ابراهيم لو تعتبره سليم، ورامي ربيعه، واسامه ابو علي، وحسين الشحات. وحط اي 2 بقى من وسط الملعب عادي. يعني اي 2 تحطهم في نص الملعب عادي، مش فارقه. ده بالنسبه للماتش بتاع بكره. يعني أنا بكره مفيش تشكيل بكره اعرف احطه. يعني انا هقول لكم على القايمه. هقول لكم القايمه اللي مسافره بكره، وانتوا تحطوا التشكيل وتبعتوا لي في كومنت. يعني ايه، نحاول نعمل تشكيل مع بعض احنا بقى كده. يلا بينا ناخد القايمه. القايمه في حراسه المرمى. عندك الشناوي وعندك شوبير وعندك مخلوف. بالنسبه لحراسه المرمى الحمد لله التلاته تمام. نيجي بقى لخط الدفاع. عندك خالد عبد الفتاح، عندك ياسر ابراهيم، عندك رامي ربيعه، عندك يوسف ايمن، عندك كريم الدبيس. ده بالنسبه ايه للخط الدفاع. نيجي لنص الملعب. نص الملعب هيبقى عندك اكرم، اللي هو اصلا مش في حالته. عندك ابو الخير، عندك مروان عطيه، عندك الساعي، عندك كوكا، عندك قفشه. هو الحمد لله احسن خط عندنا اللي هو خط الوسط كله موجود. نيجي بقى لخط الهجوم. خط الهجوم انت رايح بالشحات ووسام وسمير بس. يعني خط هجوم الاهلي بونجاته بقى بمهاجمينه 3 لعيبه. هتلعب بحسين ووسام وسمير. وسمير كده كده مش هيلعب يعني. طب ايه بقى هنعمل ايه؟ انا عن نفسي والله حاولت احط تشكيل بدول، مش عارف اعمل ايه. يعني ان انت لو عرفت تحط تشكيل حطه ونحط تشكيلنا مع بعض يعني. وندعي بقى ربنا يسهل علينا بكره. حط لنا تشكيل كده ونقعد نعمل تشكيل مع بعض احنا.
ويلا اشوفكم على خير بعد الماتش نبقى نتكلم. سلام.